ردود أفعال إيجابية وإجماع من الأحزاب السياسية على نجاح القمة العربية بالجزائر، القمة التي وصفت بالجامعة يعني بنجاح هذه القمة التي جاءت استثنائية سواء على كل المستويات، سواء في الأمور التنظيمية واللوجستيكية، باعتبارها أول قمة في تاريخ العرب أنها قمة بدون ورق. أيضا من حيث ظروف الاستقبال يعني وكل ما يتعلق بالبروتوكولات كانت قمة ناجحة. نبارك للجزائر والسيد رئيس الجمهورية على حكمته في إدارة هذه. أستعمل كلمة نجاح القمة إذا من ناحية التنظيم، من ناحية الحضور ونوعية الحضور، وأيضا من ناحية الأداء. فتحت عنوان لم الشمل العرب، فالجزائر هي بتاريخها ورصيدها التاريخي النضالي عبر ثورتها المجيدة أول نوفمبر، ونحن نعيش هذه الأيام المباركة، فلها أيضا واجب نحو العرب، فهي أيضا مدت يد لم شمل العرب. التنظيم والاستقبال ونوعية الحضور والتمثيل أمور جعلت البلاد في طليعة المشهد العربي، ومخرجات مدت فيها الجزائر يدها للعرب، يقول مراقبون. أيضا ربما الشيء الذي ميزها هو الحضور العالمي من خلال حضور الأمين العام الأممي، من خلال حضور بعض المنظمات الإقليمية والدولية، وكذلك الرسائل المساندة التي جاءت من الرئيس الصيني والرئيس الروسي وحتى الرئيس الأوكراني. القمة ربما استنفذت الواجب في التحضير والواجب في التنظيم، وتنتظر طبعا المجريات الأخرى. القمة تناولت قضايا عديدة في الجانب السياسي، في الجانب المتعلق بالأمن الغذائي، بأمن المنطقة العربية ككل، بالنزاعات العربية المختلفة. قمة كللت بالنجاح رأبت فيها الجزائر شرخا طالما فرق العرب، حملت عنوان المصالحات والتوافقات العربية في ظل مشهد إقليمي ودولي مضطربين.